السلام عليكم شباب، بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ الفيديو اليوم راح نلعب يوم كامل باللون الاصفر. يلا نبدأ. اول شي راح اسوي شخصية وارجع لكم. طبعا غيرت الشعر، حطيت بيه شوية صفار بس اشقر، يعني ما اريد هيج الشعر يلعب النفس. Yep، okay، حطيت هذا القميص، احسه حلو، مدري ليش. وهسه هاي البنطلون. Okay، خل اكتب yellow. طبعا عادي حتى لو يعني حتى لو اكتب اصفر، بس yellow اسهل. My God، شوف حلو. شو تكون هذا، حلو ولا لا؟ والله ما ادري. هسه انه بلا مخشقف مخشقف مخشك مخشك. والله هاي خوش عربية، عربية full، كلش يعني عربية. Yellow، cute cute. Okay، yellow cute كتبت. My God، يا عمري يا عمري يا عمري، هذا الصراحة يجنن احسه. شو تقول لبسه ويا هذا القميص؟ يعني تخيلوا قميصين. شو تقولون، احطه هيك لو همج؟ لا، همج اصلا البنطلون ازرق. انا مو قلت اسوي ارجع لكم؟ يلا اسوي ارجع لكم. Okay guys، كملت الشخصية، شنو رايكم؟ Oh my God. Okay، حبيت رقم 18، ما ادري ليش بس احبه. Oh my God، هذا البيت بنجمة، مي بنجمة هذا. Okay، ما علينا. احس اريد اخذ القصر بس احطه باللون الاصفر. اي please please، راح اخذ القصر. Okay، هذا القصر بس راح اخليه مال اميرات واميرين، يعني انه الكرسي مال اميرة والامير، بس انا يعني ما راح اسوي شكل اميرة، ما بيه حيل. شوي نخليه، شوفوا، بس اخليه باللون الاصفر راح يطلع خايس. شوفوا طلع شلون خايس، طلع كلش خايس. و yep، من بالباب. نعم، okay، وينها؟ اين هي مامي؟ Okay، خربوا الفيديو هذولا. ليش واقفين؟ ليش واقفة هنا؟ Okay، بس هذيك يعني صديقتي، عادي، خلت تطلع بالفيديو، بس انت ليش واقفة هنا؟ Okay guys، يلا نرجع. خل افتح الباب وتتفضل الأميرة منا، تتفضل، تتفضل الأميرة منا. Okay، شو اسوي؟ اوه، جت ببالي فكرة. موجودك اللي رحت شو بسوي في البيت ساعة واحدة وأرجع، ما أتأخر. ها إيه، براحتك براحتك. Okay guys، هسه لازم ناكل ويلا نروح للمطعم، بس بسيارة صفراء. راح اجيب مثلا، اوه wow، هذه برادو ولا وش اسمها؟ والله ما اعرف اسمها. يلا نروح المطعم. ها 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 ها، شكو شكو شكو، حادث، لحقولنا، حادث حادث، لحقولنا، حادث، لحقولنا. صغيرة يوخر. Okay، واخيرا ولا خلينا نرجع. Okay guys، من هون شتر ولي what، بس يعني من ما اصور فيديو ال map فارغ، بس من اصور فيديو ال map متروس، كلها تجي علي تريد تخرب الفيديو، بس من اصور فيديو. اوف يا الله. طبعا راح اخذ وافل، لان وافل اصفر. هون كان اكو هنا وافل، كان اكو هنا وافل. بعدين ولي بالعمدني يجون يخربون الفيديو والله. اطلع اكل منه، الصراحة ما اعرف. اكل اصفر. هو وافل اصفر، وافل اصفر. خلينا ناكله، خلينا هنا نقعد ناكل. بقى شلون قاعدة. okay قاعد اسوي هيك شي. خلصت اكل، هسه راح اروح احلي وبهاي سيارتي الصفراء. طبعا ما ادري، اول ما فكرت اسوي فيديو قلت خل اسوي يوم كامل بلون واحد، قبل اجى ببالي اللون الاصفر، و yep سوي يعني قاعد اسوي بالفيديو سويته. okay خلينا نطب، اكو بالسوبر ماركت فد شي اصفر؟ لا والله ماكو. خلينا نروح للسوبر ماركت اللي بعده، لان اكو بعد سوبر ماركت، مو بس هذا السوبر ماركت. خلينا اروح له اللي هو المحطة. okay food mart، ما ادري. إيه هنا هاي ليش اظلم؟ خل افتح الضوء. oh my ماكو شي اصفر. okay ما ينوخذن فوقاها، ما ينوخذن. راح اروح المطعم مال يعني معجنات وهيجي، و yep راح اروح له. هاي ليش السيارة ما تمشي؟ شنو بس لا خاف ما بيها بنزين. دايما ما اريد اللعبة واقعية، خلاص خلاص ما اريدها واقعية. طبعا اسفة اذا اكو صوت تلفزيون او هيجي، ما ادري. ما راح ندعم. هروح على هذا المول، هذا هو المول، احنا بصفه. هنشوف بي شغلات صفرة اخذها لو لا. okay guys يلا. في بيتزا، ما ادري. لا لا هاي عرض ازياء هنا، هنا ماكو شي. يعني شنو اللون الاصفر اختفى من العالم؟ ما ادري. guys ابدا اغير شخصيتي، مو عاجبتني، بس شو اسوي والله ما ادري. ابدا اغير شخصيتي بس ما ابدا اغيرها، شلون ما ادري، ما ندري. okay خلينا نروح لل side الثاني، خلي منا نجي شوية نختصر. okay وصلنا لل side الثاني اللي بيه البنك ومحل ملابس، هذا من السوالف. المهم okay هذا المحل مال الكوفيات وهذا اللي الشغلات. خلينا نشوف اكو فد شي. ماكو فد شي اصفر، او هاي يمكن صفرة. yep صفرة، خلينا ناكلها. شو تقولون اشتري تلفون اصفر؟ ايه خلي اشتري، بس هو وين احد التلفونات؟ ما ادري. okay خلينا نحط درج، الصراحة لازم نحط درج. اين محل الملابس؟ انا لا اراه. يا موبايلات يا ملابس. guys اريد اسوي مقلب بالعالم، بس خلينا نشوف هيجي الخمسة hotel. okay ما علينا، خلينا نروح مثلا البيت. هذيك البنت وينها؟ بس خلينا ناخذ مثلا هاي الدراجة. وصلنا. احط فد شي اصفر اتخبى بيه. شو رايكم guys؟ والله فكرة تجنن، بس ما ادري اذا اكو ناس بالمكان لو لا. اكو ناس؟ لا والله ما اكو ناس. بس هذا صاحب الهوتيل غير يروح، غير يروح. خل اخذ هاي الدراجة. okay اخذت هاي الدراجة. okay طبعا شلت بيتي حتى اقدر اتنقل للبيوت، وراح اروح البيت صديقتي آية. okay وين بيت صديقتي آية؟ حلو هذا بيتها صديقتي آية. راح نجي ناخذ هذا، نحط اي حاجة بس الا صفرة، يعني قصدي ايه هو الا صفرة. خلينا ندق الباب. okay. ندق الباب. هو وين الجرس؟ هذا لازم احط شجرة هنا. هو حلو حلو، نشيل هاي. حلو، oh my God، ساي غير تروح، راح تخرب التجربة. لا، أوه. هاي طبعا مو صاحبة البيت، مو آية هذه. okay، والله ما ادري اذا آية موجودة لو لا الصراحة، ويمكن ما موجودة، موجود. استغفر الله يا ربي، هاي بكل بيت ما موجود بي احد. oh my God، هذا بيت الواحد اسمه تامر، بس ما اعرف اذا اكو ناس لو لا. اي، اكو ناس، لان قاعد يتغير الهاي، قاعد يتغير. ندق الجرس بلا ما ادري، دق الجرس. okay، خل اختل. هسه هاي اي بيت اروح له لازم تجي، استغفر الله، تخرب التجربة. زياد، بيت زياد، زياد، زياد موجود، هاي مبين من الشباك. حلو، خل اختل، ادق الجرس. حلو، تن. خويت آية ميرال. okay، ما علينا. okay، نزل نزل نزل. هسه ما حد راح يلقى، بس يمكن راح ينتبه للشجرة اللي انا حطيتها. okay، oh my God، بس guys، هاي كانت تجربة اليوم. بس خلي تجربة اليوم، فيديو اليوم، و yep، بس خليني اصبغ شعري اصفر. يلا يلا، يلا، bye.